مع دخول فصل الصيف والمصايف والبحر الاقبال على الصن بلوك او الصن سكرين بيزيد كتير جدا. هنعرف يا ترى هل في فرق بين الصن بلوك والصن سكرين؟ ايه هي المواصفات والمميزات اللي احنا على اساسها نقدر نختار صن بلوك او صن سكرين يكون مميز ومناسب لبشرتنا؟ ايه هي الاسعار بتاع الصن بلوك او الصن سكرين اللي هي تكون مناسبه لميزانيتنا؟ هنتعرف على كل خصائص الصن بلوك او الصن سكرين، وهنعرف ايه الفرق بين الصن بلوك والصن سكرين وازاي نقدر نختار النوع المميز لينا. هنتعرف على كل الحاجات دي واكتر من جوه الصيدليه. السلام عليكم واهلا بيكم من جوه الصيدليه. ويمكن مع دخول فصل الصيف والمصايف الاسمرار وبعبع الاسمرار بيزيد عند ناس كتيره جدا، وخصوصا للاسف السيدات. ناس كتيره جدا بتيجي تسالنا عن صن بلوك او صن سكرين في الصيف، ويمكن كأن مثلا الصيف هو اشعه الشمس بتبقى ضاره فيه بس. لا، للاسف هو يمكن الصن بلوك او الصن سكرين لازم نستعمله في الصيف وفي الشتاء، لان الجو البارد مش بيمنع خالص ان يمنع اشعه الشمس الضاره. معنى كده ان في اشعه شمس ضاره واشعه شمس نافعه، الكلام ده بالتاكيد مظبوط. يمكن اكتر نوعين مضرين جدا بالنسبه لاشعه الشمس هم نوعين، اللي هم الاشعه فوق البنفسجيه، وبينقسموا لنوعين، اليو في اي واليو في بي. يمكن اكتر نوع اللي هو اليو في اي اللي هو الترا فايلوت ايجنج، ده التعرض لاشعه الشمس بصفه مستمره من النوع الاشعه ده بيسبب الايجنج او البريماتور ايجنج، اللي هو ظهور التجاعيد بسرعه. ويمكن مش بس ظهور التجاعيد، التعرض المستمر ليه ممكن لا قدر الله يؤدي الى سرطان الجلد. وفي كمان الاشعه اليو في بي اللي هي مشهوره بالالترا فايلوت برونزنج، اللي احنا عارفين ان احنا لما بنتعرض للشمس بتسبب اسمرار وبقع دكنه وكلف، وكمان بتسبب حبوب الشباب. يعني يمكن في ناس بيحصل لها حبوب شباب وحساسيه وحرق للجلد لما تتعرض لليو في بي. عشان كده لما نجيب صن بلوك او صن سكرين لازم نجيب واحد يكون برود سبيكترم او واسع المجال، بيغطي اليو في اي اللي هي بتاعه التجاعيد واليو في بي اللي هي بتاعه الاسمرار او البرونزنج. خلينا بقى نتكلم، هل يا ترى في فرق بين الصن بلوك والصن سكرين ولا هما الاثنين حاجه واحده؟ لا، هما حاجتين مختلفتين تماما. يمكن الصن بلوك في الاول هو يعني بيمنع اشعه الشمس بشكل فيزيائي، مركب جزيئاته او المولكيول بتاعته كبيره، بيمنع او بيعمل ريفليكشن وانعكاس لضوء الشمس واشعه الشمس بشكل 100%. جزيئاته كبيره ما بيخليش اشعه الشمس تخترق الجلد اساسا. ويمكن هو بيتكون دايما من حاجات اللي هو الزنك اوكسايد او التيتانيوم اوكسايد، زي اللي موجوده في حفاضات كريم الحفاضات مثلا زي السودو كريم او زي الزنكو اوليف او الزنكو ديرم. الحاجات دي بتبقى امنه جدا، بتمنع بطريقه فعاله جدا، بس هي فيها عيب واحد، ان انت لما بتحط الكريم ده بيبقى لونه ابيض، فما بيبقاش منظره جمالي. يعني مثلا لو واحد رايح الجامعه او واحد رايح الشغل بيبقى صعب جدا ان هو تحطه ويبقى لونه ابيض، فهو شكله مش جمالي. لكن كفعاليه هو فعال جدا، سعره مش عالي، وفي نفس الوقت مناسب جدا لانواع البشره كلها، ما بيعملش حساسيه او حبوب او كده. بالنسبه بقى للصن سكرين، هو مركبات كيميائيه بتتفاعل مع اشعه الشمس اللي نازله على الجلد وبتحولها لطول موجي غير مضر خالص بالجلد. يمكن الصن سكرين بيبقى يعني ميزته ان هو منظره جمالي، ما بيبانش خالص، او لما بتحطه ما بيبانش خالص وانت نازل. بالنسبه للسيدات ممكن يتحط ويتحط فوقه مثلا، يتحط كبرايمر وفي نفس الوقت يتحط فوقه ميك اب ما بيبانش خالص. ممكن في بعض الانواع اللي هي التنتد اللي هي ممكن تتحط ككريم اساس. مشكله الصن بلوك او الصن سكرين سوري، ان هو ممكن بيبقى عشان مواد كيماويه ممكن يتفاعل مع الجلد، ففي نفس الوقت ممكن يسبب حساسيه لبعض انواع البشره، وفي نفس الوقت برضه بيبقى ثمنه اغلى بكتير من الصن بلوك. الصن بلوك يمكن قلنا ثمنه رخيص، وفي نفس الوقت منظره مش جمالي قوي. الصن سكرين بيبقى غالي شويه بس منظره جمالي. فممكن مثلا لو انت في البحر او حاجه ممكن تستعمل الصن بلوك، لو انت مثلا خارج او رايح الكليه او الشغل ممكن تستعمل الصن سكرين. طيب لما نيجي نختار صن سكرين هنختاره بناء على ايه؟ يمكن في 4 أو 5 مواصفات او كرايتيريا هنختار بناء عليها الصن سكرين بتاعنا. اول حاجه لما نخش الصيدليه هنقرا على العلبه ان هو يكون برود سبيكترم، زي ما اتكلمنا ان هو بيغطي الاشعه الشمس الضاره اللي هي اليو في اي اللي هي بتاعه التجاعيد، وفي نفس الوقت اليو في بي اللي هي بتاع الاسمرار. لو بيغطي حاجه واحده هيبقى مش مفيد، لازم يغطي الاثنين دول. ده اول حاجه. تاني حاجه، لو دخلنا على اي صن بلوك بصينا على العلبه بتاعه هنلاقي حاجه مكتوب عليها اسمها اس بي اف، اللي هو الصن بروتكشن فاكتور، معامل الحمايه من اشعه الشمس الضاره. ويمكن بنلاقي ارقام مكتوب عليها مثلا زي 15 او 30 او 45 او 50، وفي بعض الشركات بتقول ان هي بتعمل 100% صن بروتكشن او حمايه من اشعه الشمس الضاره. هنختار انهي معامل حمايه؟
او احنا عايزين نقول ان يمكن لازم يعني السان سكرين اللي احنا نختاره لازم يكون فوق ال 30. احنا عايزين نعرف ان معامل حمايه اس بي اف 15 بيمنع حوالي 93% من اشعه الشمس الضاره. لو اشعه الاس بي اف 30 بيمنع حوالي 95% من اشعه الشمس الضاره. لو اس بي اف 50 بيمنع حوالي 97 او 98% من اشعه الشمس الضاره. اللي مكتوب عليه 100% بيمنع 99% من اشعه الشمس الضاره. مفيش اي حاجه بتمنع 100% من اشعه الشمس الضاره. يبقى زي ما شفنا الفرق بين اس بي اف 30 والفرق بين ال 100%، الفرق حوالي 2% من عكس اشعه الشمس، يعني فرق لا يكاد يكون يذكر. احنا لازم لما تختار يكون الاس بي اف فوق ال 30. لو بتتعرض لاشعه شمس كتير يبقى لازم الاس بي اف يكون فوق ال 50. على فكره الحاجات كل ما الاس بي اف بيزيد المواد الكيماويه فيها بتزيد، فلو اخدت حاجه اكتر من 50 اس بي اف ده ممكن يسبب حساسيه، لان هو طبعا الكيماويات او المواد الكيماويه بتبقى فيها عاليه جدا. ثالث كرايتيريا او ثالث مواصفات لازم ندور عليها في السان سكرين اللي احنا نختاره، ان هو يكون مكتوب عليه ووتر ريزيستنت او فيري ووتر ريزيستنت، يعني ان هو يكون مقاوم للميه وما بيتشالش بالميه. طب هتقول لي انا مثلا بنزل وما بروحش البحر، ما بنزلش ميه، فمش محتاج ان هو يكون مكتوب عليه مقاوم للميه. هو الموضوع مش بس ان انت بتنزل ميه، لا، انت ماشي في الحر او في الشمس او انت بتخرجي تروح الكليه فالبشره بتعرق. الميه اللي بتنزل من العرق دي ممكن تشيل الصن بلوك وتعرضك لاشعه شمس تكون ضاره بالنسبه لوشك اذا كان تجاعيد او اذا كان اسمرار. فالمكتوب عليه ووتر ريزيستنت او مقاوم للماء بيقعد حوالي 40 ل 50 دقيقه بيقاوم الميه، وفي نفس الوقت بتفضل يعني فعاليه الصن بلوك شغاله او الصن سكرين شغاله كويس جدا. اللي مكتوب عليه فيري ووتر ريزيستنت اللي هو مقاوم جدا للميه بيبقى بيقعد حوالي من 80 ل 90 دقيقه، ودي حاجه برده كويسه جدا ومهمه جدا لما تيجي تختار الصن سكرين اللي انت تستعمله. رابع حاجه واهم حاجه لما تيجي تختار الصن بلوك اللي هتستعمله او هتستعمليه ان هو يكون مناسب لنوع البشره بتاع حضرتك او حضرتك، لان يمكن اكتر حاجه بتفرق ان انت لو استعملت صن بلوك مش مناسب لنوع البشره هتبقى يعني مثلا لو انت بشرتك جافه وجبت حاجه تزود جفاف البشره هي بتحس ان في شحوب وبهتان في البشره. لو انت بشرتك دهنيه واستعملت حاجه تزود دهون هتحس ان البشره بتعرق ويعني فيها زيت كتير. فاحنا دلوقتي عندنا 3 انواع اساسيه من الصن سكرين اللي احنا ممكن نستعمله. اول حاجه هنلاقي مكتوب عليها كريم، والكريم في الصن سكرين ده بيبقى مناسب جدا للبشره الجافه، منها ان هو مش بيزيت في البشره وفي نفس الوقت بيخلي فيه اشراقه ونضاره، ان هو مرطب لان نسبه الزيت فيه اعلى شويه من الحاجات التانيه فبيخلي فيه اشراقه ونضاره بالنسبه للبشره. تاني حاجه هنلاقي مكتوب عليها فلويد او لوشن. الفلويد او اللوشن ده بيبقى مناسب اكتر للبشره اللي هي المختلطه او البشره الدهنيه الخفيفه. في الحاله دي تستعمل الصن بلوك او الصن سكرين اللي هو لوشن او فلويد. اخر حاجه بالنسبه للبشره شديده الدهنيه دي بتستعمل الصن بلوك او الصن سكرين يكون في صوره جل، ده بيبقى مناسب جدا للبشره. دول الاربع مواصفات اللي احنا لازم نختارهم. اول حاجه يكون واسع المجال هيغطي اليو في اي واليو في بي، هيبقى نختار معامل حمايه صن بروتكشن فاكتور فوق ال 50 لو احنا بنتعرض لشمس كتير او فوق ال 30 لو الشمس مش كتير قوي. اللي هو يكون ووتر ريزيستنت مقاوم للميه او مقاوم جدا للميه عشان نقدر نحتفظ بفعاليه الصن بلوك لفتره كبيره، وفي نفس الوقت يكون سعره كويس بحيث ان هو يقدر نستعمله طول الصيف. واخر حاجه طبعا قلنا اهم حاجه ان هو يكون مناسب لنوع البشره بتاعتنا اذا كان جل او كريم او لوشن. ده كان محتوانا عن الصن بلوك والصن سكرين، وان شاء الله يكون مفيد ومناسب جدا لفصل الصيف اللي هو داخل يعني بقوه شديده جدا. يا ريت ان شاء الله تشاركونا خبراتكم عن استعمالكم للصن بلوك او الصن سكرين، ولو في اي اسئله نسعد بها في الكومنتات باذن الله، ونلتقي باذن الله في محتويات جديده تكون مفيده من جوه الصيدليه.